السلام عليكم، كي دايرين خوتي؟ بخير هانيين؟ الله يبارك فيكم. معكم خالد لا ليغا. كنت في ليلة القدر، ليلة 27 يوم الخميس، كنت طلعت للسطاح وشفت تبارك الله واحد المنظر، هما اللي كتشوفوه دابا هنايا، منظر جميل عمري شفتو، سبحان الله العظيم، والله الا عمري شفت بحالو. كنتمنى نكون من الناس اللي استضفوا ليلة القدر. يا ربي يا كريم وتقبل منا ربي الدعاء والصيام والقيام، ويجعلنا من عتقاء النار يا ربي في هاد 10 أيام الأواخر يا سيدي ربي يا كريم. وبغيتكم تشاركوا معايا هذا المنظر هذا الجميل اللي في السماء، سبحان الله العظيم، مع الوقيته ديال المغرب، سبحان الله العظيم. هانتوما كتشوفوا واحد المنظر جميل سبحان الله العظيم. وهذا الشيء اللي غنقول لكم اخوتي، وما تنساوش ديروا لايك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وانا نخليكم مع هذا المنظر الجميل هذا.